حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد لك ما اشتاق رؤيا حبيبي محمد شفيع كيف أنسى أتوك ليوم به أسمو ألقى لرؤيا منامي أرى فيه مخيا حبيبي محمد لك وأشتاق رؤيا حبيبي محمد شفيع كيف أنسى أتوك ليوم به أسمو وألقى لرؤيا منامي أرى فيه مخيا حبيبي محمد لك مشتاق رؤيا حبيبي محمد شفيع كيف أنسى أتوك ليومي به أسمو ألقى لرؤيا منامي أرى فيه مخيا صلوا على حبيبنا محمد نور الهدى صلوا على حبيبنا محمد نور الهدى صلوا وسلموا كما صلي على إله ابتداء صلوا وسلموا كما صلوا إله ابتداء وكونوا مقتدينا بخير المرسلين عسى الرحمن يجزينا بها دينا محمد حبيبي محمد لكم أشتاق رؤيا حبيبي محمد شفيع كيف أنسى أتوك ليوم به أسمو وألقى لرؤيا منامي أرى فيه مهويا زياء شريف متى تصف عينا ذكرت خطاء فحان هم دنيا سيبكى هداه صدى درب ومخيا أصلي عليه وأخيا في وسايا صلوا على حبيبنا محمد نور الهدى صلوا وسلموا كما صلى الإله وابتدى وكونوا مقتدين بخير المرسلين عسى الرحمن يجزينا بها دينا محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم.